طيب انت بتبقى عندك لازم في الاخر room for change، لازم بيبقى فيه flexibility و adaptability في البلان بتاعتك. الرايتس سوري الاسسمنت بتاعك، انت بعد ما بتعمل كل الستبس اللي احنا قلنا عليها او الخطوات اللي احنا قلنا عليها دي كلها، انت بتيجي تعمل اسسمنت للي موجود عندك حاليا، بحيث انك انت تعمل تشينج. لازم تبقى عارف انت فين اولا قبل ما تعمل تغيير، لازم تبقى عارف اسسمنت الوضع الحالي ايه. فدي بتبقى Acute Care Center Operational Assessment. Assessment بتتعمل للمستشفى الميدانية بتاعة المكان اللي انت فيه. الجولز بتاعتك لازم تبقى stated. انت عايز ايه؟ عايز increase patient care، عايز احسن البروسيسز السيستم بتاعي، عايز اسرع الافشنسي، عايز اخليها more efficient المكان اللي انا فيه. بعديها بتاخد تعمل assessment. الاسسمنت بيبقى فيها جزء منها identifying السترينجز بتاعت الموجوده already، وجزء identifying opportunities for improvement. مش حاجات وحشه، لا، دي room for improvement. والبلان لازم يبقى فيه في الاخر بلان، ازاي هتحسن، ازاي هتغير. دي بتبقى 12 ستيب كومبوننتس بتاعت الاكيوت كير اللي انا عملت لهم ليستنج. تاخد ريفيو لكل ستيب، سواء كان الشيف بيرسونيل والقائمين الادمنستريشن على الكلينيك، وتبصوا ايه الطرق اللي احنا ممكن نحسن بيها المكان. again دي مش done during the emergency. Focal assessments are done periodically to fine tune. بعد ما عملت الاسسمنت بتاعك المبدئي، انت ممكن تعمل لو في مشكله فيها خلل ترانسبورتيشن، تعمل له فوكال اسسمنت بعد كده. فيها يبقى في improvement recommendations، سواء كان physician، العيانين مش عارفين نعمل لهم ترانسفير، الكير بتاع البيشنتس عايزين نحسنه شويه، بعد يعني العيان ما بتمشيش نعمل لهم discharge، يعني الفرونت اند المكان بتاع الترياج عايزين نظبطه. كل دي improvement recommendations. تعمل action plan. البلان بتاعك ايه وقت السيرج لو جت هاجم عيانين كتيره مره واحده؟ هل في عندك بلان؟ جبت ناس سبستيتيوت يساعدوك عشان تعمل disperse للعدد ده بسرعه؟ وفي conclusions بتعملها. السبلاي انا اتكلمت اديتك لس للسبلاي وللفارماسيوتيكالز وللايكويبمنت. اعمل شورت تيرم ليست، ميديوم اند لونج تيرم ليست. مش كل حاجه لازم تيجي النهارده، في حاجات ضروريه necessities. اكسجين مثلا عشان الغاز كتير، يبقى دي تطلع في الاولويات. الديفيبريليتر والله ما بنشوفش احنا كودز كتيره في المكان ده، ما هيش مهمه قوي في الاول، وهكذا. عشان ما تبقاش frustrated، تعمل short medium and long term goals. فأي change لازم يبقى gradual، ما يبقاش مرة واحدة. أنا هاجي هتكلم بقى عن ال Riot Emergencies، ودي يعني وأنواعها. الباتون هركز عليها دلوقتي، اللي هي العصاية اللي بيمسكوها الأمن، ودي بتبقى لها اجزاء، الاريا بتاعت الجريب والشافت والحته اللي بيضرب بيها. الورنينج بتاعها في كتب الميليتري بيقول لك do not raise above the head. in other words do not raise the stick above your head، لان دي ممكن تعمل injuries جامده and permanent damage. دي في الميليتري مانيوالز في الولايات المتحده. طبعا انا جايب الصوره دي عشان نعرف احنا التايب اوف emergencies اللي احنا بنتعامل معاها. بنتعامل مع ناس هم كل الامن تقريبا كله ماسك العصايه وحاططها فوق دماغه وهينزل بيها على اجزاء من الجسم. احنا لازم نبقى جاهزين للامرجنسيز دي. الباتون زي ما انا قلت بتستعمل في الكنترول بتاع الكراود كنترول، مش البيسفول، الديسربتيف كراود، الفايلنت كراود، واحد جاي يضرب وكده بتعمل الباتون بتستعمل.
الميليتري books actually had a فالميليتري books actually have an escalation of trauma chart with color coded. هي دي أنا black and white photo، بس بتقسم الجسم البني آدم based على trauma levels. مثلا على سبيل المثال ال lowest level of trauma will be in forearm or outer thigh injuries من الباتون من الستيك. الاكيوتي بتزيد لما بتبقى فيه knees involved أو lower abdomen. الاكيوتي بتزيد أكتر لما تبقى الهيد أو back of the neck أو الspinal cord السباين من ورا. عشان تبقى vigilant وعارف الانجريز. لما تشوف يعني عصيان كتير على الظهر تبقى more careful انك انت you don't miss a spinal cord او a vertebral fracture. السلايد ده بيتكلم على areas بتاعت ال primary target areas وال different traumas. Rocks are a very common form of injury in riots. طبعا أكيد شفتوا كلكم شفتوا rock injuries الشغالين في المستشفيات الميدانية. بيبقى فيه rock protective gear الأمن بيبقى لابسه. العربيات المصفحة وفي البروتكتيف جير بتاع برضو الصور. انت تبقى جاهز لأي نوع من أنواع الامرجنسيز. في الروك امرجنسيز ممكن تبقى blunt trauma أو penetrating trauma، والمانجمنت بتاعتها هتبقى the same. البيرنز very common في الرايتس. وبعدين احنا يعني الاسباب كتيره طبعا انتوا عارفين المولوتوف كوكتيل او ميه النار او يعني بيرنز بتحصل. دي بتبقى لها مانجمنت معينه. احنا للاول حاجه عايزه ابدا بيها الترياج بتاع البيرن. الست حاجات في الاوكتاجون ده لازم تبقى vigilant انك انت تخلي بالك منهم، لان ده هيحتاج يروح لبيرن سنتر. الافضل ان هو يروح مركز حروق او يروح مستشفى، ما يبقاش عندك في المستشفى الميدانيه كتير، لان دول بيجي لهم electrolyte disorders وبيبقى عندهم ممكن يبقى عندهم high infection risk. burns مع comorbidities. أي واحد عنده diabetes عنده cancer immune compromised. واحد عنده burn أكتر من 10% body surface area، وأنا هتكلم على classification دي. burns of the face, the perineum, the hands, the genitalia are يعني potentially can be dangerous يعني with bad complications. فأي واحد عنده circumferential hand burn ده يعني يفضل إن هو يحول. chemical injuries, electrical burns, very important. Electrical burns are usually third-degree burns, and they should be transferred. Inhalational injury. أنا أتكلم عن hidden effects of the burn. الburn مش بس skin. Actually, you could have burn inside the GI tract, and the inhalational effect. These patients actually can require respiratory ventilation, يعني if they are compromised. الburn percentage دي معروفة. يعني الجسم البني آدم متقسم percentages. الchest 9%، الback 9%، الarms الheads 9%، والarms 4.5 anteriorly 4.5 posteriorly, so 9%.
على اساس تبقى عارف البادي سيرفيس اريا. لما بتتكلم مع حد في البيرن سنتر هيقول لك البادي سيرفيس اريا قد ايه. الكلاسيفيكيشن معروفه. البيرنز بتتقسم لسوبرفيشال، partial thickness and full thickness burns. السوبرفيشال بتبقى usually the epidermis. The partial thickness is usually epidermis and dermis. The full thickness is epidermis, dermis, subcutaneous, all the way down to the muscle. This is a 3rd degree burn. The example, first and second degree, this is a blister here in the dorsum of the proximal phalanx of the first digit, and he's got erythema كده على ال first digit والsecond digit dorsally, and يمكن في بداية blister هنا. This is a first and second degree. ال primary trauma care manual، أي كتاب تراما هتمسكه في الولايات المتحدة مع ال40 سنة اللي فاتوا ما تغيرش المانجمنت بتاع التراما ما تغيرش في ال40 سنة اللي فاتوا. بيبدأ ببرايمري سيرفي ويليها secondary سيرفي. لازم تتأكد من ال ABCDE، ال airway، ال breathing، ال circulation. أهم حاجة عندك في أي emergency، سواء كان rock، سواء كانت tear gas اللي هتكلم عليها، سواء كان burn or baton injury or خرطوش أو المطاطي، لازم تعمل له assessment للareas دي. الايرواي عنده عامل ايه؟ بيتكلم in full sentences ولا عنده respiratory distress. المانجمنت بتاعك بعديها هتروح على الاريا اوف ذا بيرن، تعمل له كول سوكس، ممكن تستعمل saline gauze. انا ان شاء الله هنعمل ورك شوب ازاي تعمل مانجمنت ل the majority of the right emergencies. في حاجات لازم hands on، لازم حد يعملها ويتمرن عليها قبل الامرجنسي ما تيجي. فلازم هنعمل ان شاء الله ورك شوب. الهيدن بيرنز انا اتكلمت عليها، والاير واي كومبرومايز، في سويلنج بيحصل، في اديمه، فممكن يحصل هايبوكسيا ويحتاج طيب السلايد اللي بعديها بقى نتكلم على الخرطوش والمطاطي. This is a casing, a shell. You cannot tell من بص على الكيسنج what kind of a weapon or what kind of a gun it is. انت لازم هتبص على الاكشوال content بتاع الكيسنج. ده shotgun commonly used للخرطوش او الرابر بولتس، وادي ماسك كيسنج في ايده. دي الاكشوال رابر بولتس نفسها، بتبقى كور صغيره مطاطيه كده كتيره، وديبندنج على الكاليبر بتاع الويبن او بتاع الكيسنج نفسها او الشيل. دي اكزامبل تانية، ودي اكزامبل لرابر بولت انجري. يعني شايف الليجنز، في 2 ليجنز هنا و actually larger lesions. The next photo is actually another rubber bullet injury, and it's the same type of injury. The only difference is the lesions are much smaller and there's almost no penetration here. These are superficial injuries. الحاجة اللي لازم نخلي بالنا منها إن الرubber bullet injury can be varied in acuity. هما طبعا classified الرubber bullet weapons والخرطوش as non-lethal. طبعا non-lethal meaning ما بيموتش. طبعا ده احنا عارفين ان الكلام ده مش مظبوط. اي penetrating injury from a bullet if hits the مثلا neck area, severs a blood vessel, a carotid, enters the brain, collapses a lung, enters the abdomen, causes internal bleeding, can be fatal.
انا حاطط الصورة دي فيلم الماتريكس، بس هو السبب ان انا حاططها لان هو الرصاص الكتير انت شايفه في الصورة example لإيه اللي بيحصل لما واحد بيجي بيضرب خرطوش أو مطاطي. ده بيبقى سكاتر كده، ما بيبقاش بينشن، مفيش حاجة اسمها تنشين. ف expect anything. وكمان الرابر بولتس ممكن تعمل ريكوشي، والخرطوش يعني ممكن يخبط في حاجة ويجي في واحد حتى مش في اللاين اوف فاير. ف expect any kind of injury. This is a rubber bullet injury to the head. الدكتور أحمد حرارة injuries ل both eyes. الكيسنجز بتاعت الرابر بولتس زي ما قلت لكم الكاليبر بتاعتها بتختلف، كل ما بقت أكبر كل ما كان الويبنز دي مش accurate. ده مش رايفل قناص، ده مش accurate. ده هيضرب، هو short distance about 50 meters to 100 meters، بس ما فيش أي accuracy whatsoever. Management is the same. Airway, breathing, circulation, disability examination. تعمل ال secondary survey. بعد ما بيحصل injury، مثلا في penetrating trauma في الchest، في الهيد، في الفيس، في الاي، لازم تعرف الاكستنت بتاعها. فده لازم يبقى transferred عشان تعمل له CAT scan, CT scan. This is actually an X-ray showing a خرطوش في العين. This is a CT scan showing a rubber bullet in the right eye. This is a face mask. This does not protect against خرطوش والكلام ده. It's usually for rocks. كنت عايز أقول لكم إن بالنسبة للمانجمنت ما تفرقش معاك قوي في المستشفى الميدانية سواء كانت خرطوش أو مطاطي، لأنك أنت هتمانج both the same. يمكن السب سبيشالست بعد كده اللي هيحاول يعمل evaluation للبيشنت هيبقى عايز يعرف details أكتر. إنما أنت بالنسبة لك أنت المانجمنت بتاعك التراما مانجمنت، الانيشال assessment بتاعك البرايمري سيرفي مش هيختلف. سواء كان خرطوش أو مطاطي أنت عايز تعرف هو penetrating ولا لأ وفين، وعايز تعرف الحاجات اللي هي البرايمري سيرفي والسكندري سيرفي. أنا بديكوا example لبروتكتيف اي وير لباليستيك weapons، ودي للبروتكتيف للخرطوش وللمطاطي، بتتلبس على ماسك usually. أي حاجة تانية الماسكات دي مش هتبروتكت الاي، على أساس دي تبقى معروفة. This is a picture of a tear gas used in a riot, very commonly used all over the world. احنا عندنا نوعين من tear gas، CS و CN with the chemical compound بتاعهم next to the names, and pepper spray. Pepper spray is not used as much. ال CS أقوى من CN بس it wears off quicker. إنما ال tear gas usually is it's a temporary exposure, and it usually lasts up to 30 minutes, sometimes longer, depending طبعا على exposure. لو في multiple canisters deployed طبعا exposure أكبر وأكتر، أو لو indoors that increases the exposure dramatically. هما irritants. الirritants دي بتعمل irritate mucous membranes, eyes, nose, mouth, lung, tearing، ومن هنا جت الاسم tear gas. ممكن يعمل nausea, vomiting, seizures. DCS canister that is commonly used. And actually tear gas is a misnomer. It's not actually a gas, it's a fine powder that's aerosolized، ولما بيبقى aerosolized بيطلع في صورة غاز. ال CN
الخاصية له إن هو بيعمل corneal epithelial damage in ecchymosis can cause a severe blepharospasm. في ساعات واحد يقول لك أنا جاني كنت مش شايف حاجة blindness temporary. More permanent eye injuries are caused with CN. Seizures and GI side effects are more common. البيبر سبراي not commonly used لأنك أنت محتاج تعمل direct hit على usually more self defense أكتر ما هو riot dispersal. فعشان كده البيبر سبراي هتكلم عليه هو inflammatory agent معمول من الشطة أو البيبرز. And it's actually more debilitating but لازم يبقى فيه direct hit. So إيه اللي بنعمله مع الشخص أو what do you do؟ إيه اللي تعمله بعد ما يحصل spraying للجاز؟ بالنسبة للبروتستر أو اللي واقف ما تمسكش الكانستر، يعني ما تمسكش الكانستر وتحاول ترميها في دايركشن تانية. أو أولا كانستر بتبقى after deployed بتبقى very hot وبتعمل increase للابزوربشن بتاعك جامد. انت بتحاول تطبق البرايمري سيرفي طبعا as a practitioner في المستشفى الميدانيه زي اي حاله زي اي emergency اتكلمنا عليها. الاير واي البريذنج، الاير واي والبريذنج مش كويس، خلاص بقف عند دي، بقف عند دي. ايه المشكله؟ محتاج اكسجين، محتاج يعني resuscitation في البريذنج بتاعه. بعمل ادريسنج للبوينتس دي الاول قبل ما اروح للسيركيليشن ديسابيليتي. دي الحاجات اللي هي طبعا بديهيه وانتوا عارفينها بس بنحطها ونعيد عليها تاني. removal from the exposure، يعني الغاز موجود في مكان باخد البيشنت في مكان تاني، بعمل له فلاشنج، والمهم تبقى 15 minutes سواء كان ميه او سلاين، بس يبقى good irrigation is 15 minutes. وانا هتكلم عن الانتيدوت في السلايد اللي بعديه. ساعات في ناس بتحط اويل بيست جيلز او كريمز، دي كلها مش مطلوبه لان دي actually بتزود الابزوربشن. اي اويل بيست ايمولينت بيخلي الجاز يبقى absorbed لمده اطول، وانت مش عايز كده. انت عايز to remove clothing وعايز to remove him from the field وعايز تعمل له irrigation وتساعد السبورت البريذنج لو في ازمه. الحاجات اللي لازم تخلي بالك منها انك انت لو في واحد عنده كونتاكت لينزز لازم يشيل الكونتاكت لينزز. دي كانسترز كتيره قوي طبعا. الاكسبوجر الجاز لو كبيره كل ما زود الكومبليكيشنز بتاعتك، كل ما زود الكومبليكيشنز بتاعتك. So المانجمنت ايه؟ avoid the hot water. The hot water will increase absorption. and قلنا taking off the contact lens. ولو asthmatic يا ريت تديله شوية oxygen 2 liters per minute. بيجي لهم bronchospasm وبيتعبوا، ممكن يجي له hypoxia و respiratory distress. Any exercise or panic or anxiety بيزود السيمتومز بتاعتك، هيزود الابزوربشن، هيزود الكومبليكيشنز. فانت بتحاول تهديه، تقول له this is temporary. يعني هدي نفسك، breathe slowly، تخليه يفوكس على البريذنج بتاعه، لان اي تسرع كده هيعمل لك يعني هيعمل anxiety لنفسه وهيزود الابزوربشن. الchronic exposure of low grade gas is actually develop a tolerance. Studies have shown this. طبعا وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. احنا بنشوف على طول ان في bottles، اللي هي البوتلز دي بتبقى موجوده وبيبقى فيها زي اللي هي الانتيدوت او النيوتراليزر. 1 spray or squirt of water مع 1 to 2 tablespoons of baking soda مع 1 squirt bottle. البوتل شفتوا حجمها. يعني في نيوتراليزر تاني اللي هو squirt bottle معاه
2 parts water mixed مع milk of magnesia أو Maalox. الميليتري بوكس recommend الفيرست neutralizer اللي هو بيكنج صودا مع ميه 1 to 2 tablespoons. البروتكشن من الغاز هو الماسك، يعني غير التريتمنت بعد الاكسبوجر. افضل حاجه طبعا الجاس ماسك، والجاس ماسك لها خواص معينه، ما ينفعش الماسكس اللي بنشوفها بتتوزع اللي هي ممكن بيستعملوها في المستشفيات او كده، لا دي بتبقى sterilization ماسك. احنا عايزين ماسك تمنع دخول الجاس، يعني لازم تغطي الوجه والايز وتبقى في سيل داير حوالين الوجه. دي الماسك المظبوطه للتير جاس. and in conclusion يعني لو انت في اي air seeping من حوالين الودان او يعني في الاماكن اللي هي السيل فيها بيبقى اصعب، ممكن تحط قطن او تعمل لها سيلينج عن طريق الفابريك او اي حاجه من الحاجات دي، بحيث ان ما يبقاش فيه هولز في الماسك او ليكج، لان دي بتمنع ان الماسك تشتغل properly. In conclusion, and I'd like to conclude with a verse from the Holy Quran, and whoever saves a life, and whoever saves one life is as if he saved mankind entirely. Despite everything that's going on, I believe that people are good at heart. والدليل إن في ناس كويسة وقلوبهم كويسة انتوا. يعني أنا بتمنى ليكم التوفيق، وإن شاء الله استنونا في الورك شوب. هنرتب ورك شوب هنعمل فيه كل السكيلز بتاعت الرايتس. اتمنى ان هي دي تبقى اخر رايت، بس احنا لازم نبقى بلاننج ولازم نبقى جاهزين، عشان دي امانه ربنا سبحانه وتعالى اداها لنا ان احنا نبقى نأدي اكمل وجه في احسن طريقه ان شاء الله.